بسم الله الرحمن الرحيم، يعطيكم العافية. إن شاء الله هسه راح أشرح لكم آخر محاضرة من محاضرات الفارمولا سيستم الار اس، واللي راح نحكي فيها عن الكف تريتمنت. بالبداية لازم تعرفوا شو الديفينيشن تبع الكف، كيف بصير الكف بالضبط، بعديها بننتقل للتريتمنت. الكف as a definition هو عبارة عن sudden forceful expulsion of air from the lungs, a protective reflex to clear airway from irritant مثل الدست، مثل السموك، مثل الجيرمز or excess mucus اللي بنسميه بالفلم. خليني اشرح لكم على الصورة عشان تفهموا. عندنا احنا كلياتنا في التريكيا. التريكيا بتنقسم لتو مين برونكاي، والتو مين برونكاي بيفتحوا على اللنج. هسا بالتريكيا في عندك بعض الريسبتورز اللي بنسميهم بالكف ريسبتورز، بس هدول الكف ريسبتورز عددهم قليل هون. بالمين برونكاي في كمان كف ريسبتورز بس عددهم قليل. باللنج في كف ريسبتورز بس عددهم قليل. طب وين الكف ريسبتورز متركزات وين عددهم كبير؟ بمنطقة بنسميها الكارينا، اللي هي منطقة انفصال التريكيا لتو مين برونكاي. هون بتلاقي انت الكف ريسبتورز عددهم كثير كبير. اللي بصير كالتالي: ولنفترض انه الدست هي الاريتنت اللي بدها تفوت على الايرواي. الدست اجيت انت استنشقته، راح ضرب بالكف ريسبتورز، حفز لك الكف ريسبتورز. الكف ريسبتورز بس يتحفز بيروح ببعث اشارات امبلسز للبرين عشان يحكي له انه والله في مادة غريبة فاتت على الايرواي، في فورين بودي. كيف ببعث هاي الاشارات؟ عن طريق افيرنت فايبرز او افيرنت نيرف مبعوثات بالفيجل نيرف اللي هو النيرف رقم 10. تمام؟ طيب، بتروح هاي الاكشن بوتنشال اوصل للبرين. وين بيروح بالبرين؟ بيروح لي على البرين ستيم، على منطقة بنسميها الميدلا اوبلينجاتا. تمام؟ هسا البرين ستيم بنقسم لميد برين، بونز، وميدلا اوبلينجاتا. بروح على الميدلا اوبلينجاتا مينلي على الكف سنتر، وبيقول له للكف سنتر، ما هو اسمه كف سنتر انه بده يتحفز لما يكون في عندك كف بده يصير. تمام؟ بروح بيقول له والله في عنا مادة غريبة فاتت على الجسم، في عنا فورين بودي بالاير واي. تمام؟ الكف سنتر بيستجيب لهاي الامبلسس بانه يبعث افيرنت نيرفز عن طريق سوماتيك نيرف. اوكي، لوين سوماتيك؟ احنا عارفين يعني سكيليتال مسل، للريسبيراتوري مسل اللي هم الديافرام، انتركوستال مسل، اتسترا. تمام؟ لشو بيبعث لهم؟ تو كونتراكت اند اكسبلجن هاي الفورين بودي بشكل قوي. تمام؟ فيعني خلينا نلخصها. بيجي عندك مادة غريبة فورين بودي، ولنفترض انها داست، بتفوت على الاير واي، بتروح بتحفز لك الكف ريسبتور. الكف ريسبتور بس يتحفز ببعث افيرنت فايبر مع الفيجل نيرف للبرين ستيم. لوين بالبرين ستيم؟ للميدلا اوبلينجاتا. لوين؟ بالكف سنتر. الكف سنتر بتيجي هاي الامبلسس انه في ماده غريبه فاتت. شو بده يعمل الكف سنتر؟ بده يحفز الكف، بروح ببعث افيرنت نيرفز عن طريق سوماتيك نيرف لسكيليتال مسل اللي هم الريسبيراتوري مسل، بخليهم شو مالهم؟ تو كونتراكت، انهم ينقبضوا ويعملوا اكسبلجن بشكل كبير للاير من اللنجز عشان انه يطرد هاي الماده الغريبه برا الجسم. تمام؟ هيك بنكون احنا فهمنا التعريف تبعها. فهو عبارة عن صدن، بشكل مفاجئ صارت هاي العملية كلياتها بتاخذش ثانية. forceful expulsion of air بشكل قوي، بدك تطلع الهواء من ايش؟ من اللنجز. a protective reflex to clear the airway from irritant. يعني هذا الشيء ما صار إلا إنه مادة غريبة فاتت عندك على الايرواي وحفزت الكف ريسبتور. تمام؟ طيب، قبل ما نروح على السلايدات اشوف شو الدكتور كاتب عنها، بس هي سلايدة واحدة بعدين بننتقل للتريتمنت. بدي احكي لكم شغله كمان شوي رح نرجع لها. هاي المعلومة، شايفين الكف سنتر بالميدلا اوبلينجاتا؟ جنبها كثير قريب منها سنتر ثاني اسمه الريسبيراتوري سنتر. تمام؟ الكف سنتر مسؤول عن ايش؟ مسؤول عن الكف. يعني لو انك ثبطت الكف سنتر بغض النظر بدرجز باي اشي، صار في عندك مثلا انجري على الكف سنتر بطل يشتغل، شو بصير؟ بتبطل قادر انك تكح. طب لو صار في عندك دواء اذا اجى اشتغل هون على الريسبيراتوري سنتر، او مثلا تعرض بني ادم لحادث لا سمح الله وبتضرر عنده البرين ستيم وراح اتعطل الريسبيراتوري سنتر، شو بصير عنده؟ ببطل قادر يتنفس. تمام؟
بالمره، بطل قادر يتنفس. طيب خلينا نشوف السلايدات بس هون شو بتحكي. الكف is a useful protective reflex، هو إشي بيفيد جسمنا جدا كويس. ليش؟ لأنه لولا أي مادة أي فورين بودي بتفوت على اللنج وبتعمل irritation وبتعمل لنا مشاكل، صح ولا لا؟ تمام. الكف is an indicator of an underlying illness، يعني بالعادة الكف بيكون سببه underlying illness، يعني بالعادة ما بيكون الكف لحاله جاي، ممكن يكون المريض يكون أزمة عنده، ممكن يكون COPD، ممكن عنده infection upper respiratory tract infection، تمام، اتسترا. طيب هسا الستيميوليشن اللي بيحفز لي الكف ريسبتورز ممكن يكون ميكانيكال ستيميوليشن وممكن يكون كيميكال ستيميوليشن. الميكانيكال ستيميوليشن زي المثال اللي اعطيتكم اياه قبل شوي، اللي هي فورين بودي فاتت حفزت الكف ريسبتور. الكيميكال ستيميوليشن مثل لما يكون في عندك التهاب، اوكي، بتطلع مواد إريتنت، مواد التهابيه، هاي هي اللي بتحفز ايش؟ الكف. اللي بصير كالاتي: after receptor activation، بعد ما يتحفز عندك الكف ريسبتور، بيبعث impulses عن طريق afferent vagal nerve لوين؟ للميدلري سنتر اللي هي الميدلا اوبلينجاتا to initiate deep inspiration. طب هسا بعد ما يبعث هاي الاشارات، الميدلا اوبلينجاتا بترد بانه البيشنت شو يعمل بالضبط؟ يعمل deep inspiration، ياخذ نفس قوي، وبعدين هذا الديب انسبيريشن فولود باي سترونج اكسبيريتوري ايفورت، بعدين انه يطلع الهواء بشكل كثير قوي عشان انه يحاول يطرد هاي الماده الغريبه اللي فاتت. اوكي، فهو باخذ ديب انسبيريشن عشان يجمع هواء جوا اللنج، بعدين يطرد هذا الهواء كلياته من اللنج بشكل فورسفل، بشكل جدا قوي، عشان يحاول يطرد الماده الغريبه. تمام. against closed glottis اللي هو لسان المزمار بيكون مسكر، leading to ايش؟ increase بالبريشر in the airway، glottis suddenly relax، mouth opened and the air is released at high pressure. مش موضوعنا هسه، هيك انتم المفروض انكم تكونوا فهمتوا كيف بصير عندنا الكف. تمام. بدنا ننتقل للتريتمنت اوف كف. هسه التريتمنت اوف كف الدكتور مقسمهم بطريقه جدا غريبه، انا مش فاهمه، اقسم بالله عن جد مش فاهمه. ما علينا، قبل ما ابدا لكم بالتريتمنت انا بدي اعطيكم التقسيمه تبعيته، اوكي، اللي هي الافضل صراحه، وهسه انتم بتشوفوا ليش. راح احكي لكم بناء على التقسيمه تبعتي. في ادويه انا حاطها هون مش موجوده معاكم، وفي ادويه بالسلايدات مش موجوده معنا هون بالسلايد. تمام. خلونا نمشي حبه حبه. التريتمنت اوف كف بينقسموا لثلاث اقسام مينلي. تمام. في ادويه بنسميهم بالانتي تاسيف دراج، اللي هم بدهم يمنعوا لي الكف بشكل كامل، اما بيشتغلوا بريفرالي او بيشتغلوا سنترالي. كيف بيشتغلوا بريفرالي؟ كيف بيشتغلوا سنترالي؟ اما بيروحوا على الكف سنتر بثبطوا لي اياه، فبيمنعوا هذا الافيرنت نيرف انه يروح يعمل فورسفul اكسبلجن. تمام. فثبطوا لي الكف سنتر، معناته ما راح يصير كف عند البني ادم. اوكي. او بريفرالي انهم يمنعوا هاي الاشاره انها توصل للبرين. تمام. طيب هذا رقم واحد، هذول الادويه بنسميهم بالانتي تاسيف ادراج. رقم اثنين، في عنا ادويه بنسميهم بالميوكوليتيك. ممكن الكف يكون caused by foreign body زي ما حكيت لكم، وممكن يكون caused by excess mucus اللي هو يكون عنده التهاب مثلا، وهذا الالتهاب بيؤدي لاكسس ميوكس بالبرونكاي. اوكي، بتلاقي بالبرونكاي عنده قاعد يتجمع ميوكس كثير، فهذا الميوكس هو نفسه اللي بيحفز لك الكف ريسبتورز انها تكح، بس بنفس الوقت الكحه مش قاعده تطرد الميوكس، فبضله يكح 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 ومو قادر يطرد الميوكس. تمام. ففي عنا ادويه بنسميهم بالميوكوليتكس، راح تشتغل على الميوكس نفسه، اوكي، عشان تطرده، وكمان شوي بنحكي الميكانيزم اوف اكشن. وفي عنا ادويه بنسميهم بالاكسبكتورنت، اكسبكتورنت يعني طارد للميوكس. تمام. هسه الميوكوليتكس والاكسبكتورنت قريبات من بعض، بس كمان شوي راح تعرفوا شو الفرق بيناتهم، بلاش ما نحكي عنهم هسه. تمام. طيب لو اجاك بيشنت عنده كف على المستشفى، لازم تسأله سؤالين بناء عليهم بتحدد انت الدواء تبعك. تمام. اول اشي بدك تسأله عن الديوريشن تبعت الكف، عشان تعرف هل هو كرونيك كف ولا اكيوت كف. اذا قال لك والله صار لي بكح اسبوعين، اوكي، بالغالب هذا بيكون في عنده انفكشن upper respiratory tract infection. اذا انه كان اقل من 3 اسابيع بيكون اكيوت. تمام. اذا انه كان اكثر من 8 اسابيع بيكون كرونيك. زي ايش مثلا؟ ممكن يكون عنده شيء بنسميه بوست نيزل دريب، اللي هو يكون عنده انفكشن بصير في عنده اللي هو النوز، التهاب بالنوز. اوكي، بصير النوز نفسه ينزل قطرات ترجع عن طريق ترجع للاير واي وتروح تحفز. يعني هاي عندك انت الانف، اوكي، هاي الانف،
اوكي، قاعد يصير في عندك ميوكس هون يتجمع بالانف. الميوكس هذا بيرجع رجوع على الاير واي وبنزل بيروح على الكف سنتر وبيحفز لك يعني. تمام. فهذا بنسميه بالبوست نيزل دريب. ممكن يكون عنده التهاب اللي هو راينايتس بنسميه. تمام. وممكن يكون سبب الكرونيك كف ازمه سي او بي دي. طب ممكن اشي مش ريسبيرتوري اصلا مثل الهارت فيلير. اوكي، مش موضوعنا. لما يجيك البيشنت معاه كف بدك تعرف شو الاندرلايننج كوز وتعالج الاندرلايننج كوز. يعني مش منطق يجيك بيشنت معاه كف ويكون عنده upper respiratory tract infection تروح توصف له دواء من هالادويه وما توصف له انتيبيوتيك. تمام. مش منطق يجيك بيشنت معاه ازمه وتروح توصف له دواء من هالادويه وما توصف له ادويه الازمه اللي اخذناهم قبل محاضرتين. اوكي، فهيك بدكم تشتغلوا انتم. عالج الاندرلايننج كوز بعدين بتروح بتعالج الكافينج. تمام. طيب خلينا نقرا هون ولا قبل. ثاني سؤال لازم تساله للمريض عن الكف وهو جدا مهم والاهم من السؤال الاول كمان باختيار الدواء، اللي هو هل الكحه تبعتك ناشفه ولا مع بلغم؟ اوكي، بدك تساله هل هي دراي كف ولا ويت كف او بنسميها with sputum او اللي هو شو في لها اسماء ثانيه راحت عن بالي اتسترا. تمام. هسا اذا انها كانت كحه ناشفه بدك تشتغل وتعطيه ادويه الانتي تاسيف دراج. اذا انها كانت كحه مع بلغم معناته مشكله بلغم. قاعد احكي انا في عنده بلغم هو اللي قاعد يؤدي الكف، فاذا بدك تعطيه ادويه البلغم اللي هو الميوكوليتيك والاكسبكتورانت. تمام. طيب خلونا نشوف هون بس الدكتور حاطط كم من سلايده هذول قبل ما يبدا بالادويه. هذول السلايدتين على ما اعتقد ولا في شيء ثاني؟ بس هاي السلايده. تمام. خلونا نقراها بعدين بننتقل للادويه اللي انا حاكي لكم عنهم. تمام. فاذا انت مهم جدا قبل ما انك تعطي الدواء تعرف الديوريشن تبعته هل هو اكيوت ولا كرونيك عشان تعالج الاندرلايننج كوز. اوكي، وبعدين بدك تعرف هل هو دراي ولا ويت كف عشان انك تختار الدواء المناسب. تمام. طيب هون كاتب لنا الدكتور عن التريتمنت اوف كف الانتي تاسيف دراج. الانتي تاسيف دراج هم الثيرابي ذاتس كنترول inhibits or eliminate للكف. هم بيعالجوا او بيتحكموا او بيثبطوا لي الكف، بيمنعوا لي الكف. قلت لكم قبل شوي الانتي تاسيف دراج بيروحوا لي اما على الكف سنتر بالميدلا اوبلنجاتا وبيثبطوا فبيمنعوا انه يصير الكف. اوكي، او انهم بيروحوا لي على الاشاره نفسها اللي بدها تروح على البرين وبيثبطوها. تمام، على الافيرنت نيرف نفسهم. تمام. طيب فاذا هم بيثبطوا لي الكف. useful to suppress the intensity and the frequency of coughing when it is unproductive and distressing. يعني بيعالجوا لي البيشنت اذا انه كان في عنده كافينج كثير قوي. تمام، يعني قاعد يكح هو ليل نهار وقاعد يكح بشكل كثير مستمر. اوكي، يعني يكون الانتنسيتي تبعت الكف قويه وفريكونسي كثير، بس شو ماله يكون unproductive كف يعني كحه بدون بلغم. لما نحكي productive كف يعني كحه مع بلغم، لما نحكي unproductive كف بدون بلغم. طيب لما يكون مع بلغم شو قلنا بنختار؟ هذول الادويه. لما يكون بدون بلغم الانتي تاسيف دراج. تمام. طيب بيقولنا الانتي تاسيف دراج هذولا دايركتد ات ذا سيمبتومز. منطقي، لانه انا بس يجيني بيشنت عنده upper respiratory tract infection وقاعد بكح وكحته ناشفه مثلا بروح بعطيه انتي تاسيف دراجز. بس هل هيك انا بروحه بعدين بقول له خلص روح؟ لا، بدي اعالج الاندرلايننج كوز اللي هو الابر ريسبيرتوري تراك انفكشن بروح بعطيه انتي بايوتيك. تمام. فهو ما بيعالج شو اسمه الديزيز، هو بيعالج السيمبتومز، لانه اصلا الكف هو عباره عن سيمبتومز مش ديزيز. indicated when definitive therapy cannot be given either because the cause is unknown. يعني انت ما بتلجأ لادويه الكحه لما يكون عند البيشنت upper respiratory tract infection. ممكن تعطيه اذا انه كانت الكحه جدا قويه، بس انت خلص عنده upper respiratory tract infection انت اعطيه انتي بايوتيك يومين ثلاثه وبتروح الكحه. اوكي، بس متى انت بتلجأ لادويه الكحه؟ لما يكون في عنده هذا البيشنت كحه وانت مو عارف شو السبب تبعها، مش مشخصه، مش عارف شو التشخيص تبعه، والكحه قاعده تعمل له سيمبتومز كثير خطيره، هو مش قادر ينام بسبب الكحه مثلا. تمام، فهنا بتعطيه ادويه الكحه لحتى ما تطلع عندك الفحوصات مثلا وتعرف شو التشخيص تبع البيشنت وتمشي معاه على ادويه تبعت الاندرلايننج كوز. تمام. ممكن يكون كمان سبب الكحه definitive therapy did not have the chance to work or will not work
مثل الكانسر ميتاستاتيك تو لنج، يعني يكون في عنده كانسر باللنج، هون انت مضطر تعطيه سيمتوماتيك دراج انهم يعالجوا الكف. او مثلا عندك ادويه الاندرلايننج كوز مش قاعده تجيب نتيجه، تمام، فانت بتروح بتعطيه ادويه للكف. تمام. طيب مش موضوعنا اللي كثير مهم صراحه. خلونا نيجي هون على ايش؟ على الادويه، نبدا فيهم واحد واحد. اول اشي عندك انت الانتي تاسيف دراج. قلنا متى بنوصفهم هذول الانتي تاسيف دراج؟ اذا انه كانت الكحه ناشفه. تمام. الانتي تاسيف دراج ممكن يشتغلوا سنترالي وممكن يشتغلوا بيريفرالي. تمام. نحكي عن البيريفرالي بالاول. البيريفرالي في عنا احنا دواء واحد الدكتور اللي حاطه مثال اللي هو الليدوكاين. انا حطيت لكم مثال ثاني اللي هو الستيم انهاليشن. شو هو الستيم انهاليشن؟ بتذكروا واحنا صغار بس كنا نمرض ونصير نكح بشكل شديد، تروح مثلا الوالدة تعمل لك بريق او اللي هو بكرج بابونج، اوكي، وتروح انت تحط هذا البكرج بابونج قدامك، تحط على حالك للحاف فوقك، اوكي، وتصير تستنشق بهذا الدخان اللي قاعد يطلع، اوكي. هذا الدخان شو كان يعمل؟ كان يخفف الكحة عندك. ليش؟ لأنه عبارة عن ستيم انهاليشن. شو هو الستيم انهاليشن؟ هو عبارة عن مي، تمام، بخار المي انت بس تستنشقه بتخف عندك الكحة. طب ليش بتخف عندك الكحة؟ الدكتور مش متطرق له، هذا أنا قاعد أحكي لكم إياه. بكل بساطة أنت عندك هاي البرونكاي. البرونكاي ولنفترض إنه الجلاندز قاعدة عندك تفرز ميوكس بشكل شديد، تمام. هذا الميوكس بشكل شديد بس أنت تعمل ستيم انهاليشن، شايف الستيم بيعمل طبقة عازلة، تمام. لما يعمل الطبقة العازلة بس ما بيعملها على الميوكس، لا، أنت في عندك إريتنت. هسا انت بتطرد الاريتنت بس بيرجع الاريتنت بيعملها. مثلا ولنفترض انه صاير في عندك اريتيشن هون بالبرونكاي، تمام. هو شو بروح بيعمل على هذا الاريتيشن؟ بيعمل طبقة عازلة، تمام. لما يعمل طبقة عازلة على الاريتنت بيمنع الاريتنت انه يحفز الكف ريسبتور، فبيمنع الكفنج بكل بساطة. وهو من اكثر المواد فعالية على فكرة عشان تعالج الازمة بريفرالي، تمام. فاذا الستيم انهاليشن اللي هو انك تستنشق الايش؟ دخان البخار المي، عفوا، تمام. هل لازم انك تضيف معاه ماده؟ لا، بخار المي لحاله هو اللي بيعمل النتيجه، هو اللي بيعمل السبب، او هو اللي بيعطيك الريزلت انه يبطل في عندك كف. هسا ممكن تضيف معاه بابونج، ممكن تلاقي في عندك بالصيدليات بضيفوا معاه نعناع اتسترا، يعني في مواد كثير، تمام. هذول المواد ليش بضيفوهن؟ عشان بس الريحه تكون مقبوله للبيشنت، تمام، وهو قاعد يستنشق. بس هل هم إلهم دخل بالميكانيزم اوف اكشن للستيم انهاليشن؟ ما لهم اي دخل. بنعيد كيف الميكانيزم اوف اكشن مع انها مش مطلوبه منكم. الميكانيزم اوف اكشن عندكم البرونكاي، في عندك هنا اريتيشن صاير بالبرونكاي. الاريتيشن هذا مثلا في عندك هنا زي ايش فينا نحكي؟ زي الوول نفسه قاعد يعني يصير فيه زي الألسر، بس مش ألسر، ما بلاش ما نحكي ألسر، زي الألسر، اوكي. هذا بيعمل ايش؟ بيعمل بحفز الكف ريسبتور، تمام. بس تاخذ انت الستيم انهاليشن بيعمل طبقه عازله فوقه فبيمنعه انه يحفز الكف ريسبتور، تمام. بكل بساطه. هل مهم؟ مش مهم. هل راح تنسالوا عنه بالامتحان؟ مش راح تنسالوا عنه بالامتحان، بس هو من المواضيع اللي جدا مهم انكم تعرفوها، تمام. طيب في عندنا دواء ثاني اسمه الليدوكاين او الليدوكين، بغض النظر كيف انت بتلفظه. الليدوكين لو بتتذكروا اعطيتكم اياه بالانتي اريثميا، تمام. المهم الليدوكين هو عباره عن لوكال انستيتيك دراج. يعني شو يعني لوكال انستيتيك؟ يعني عباره عن انستيزيا، مخدر بس لوكال موضعي، تمام. بالغالب الليدوكاين راح تسمعوا عنه مع دكاتره الاسنان، بس يجي بده يخلع طاحونه، بس يجي بده يشتغل بالاسنان، بغض النظر شو بده يعمل بروح بحقن الليدوكاين للبيشنت عشان انه يعمل لوكال انستيزيا بهاي المنطقه ويبطل البيشنت قادر انه يحس بالالم، تمام. الليدوكاين بنعطى اي في، اوكي، بنعطى اي في. بكل بساطة كيف الميكانيزم اوف اكشن تبعته؟ الميكانيزم اوف اكشن عندك انت النيرفز، مش قلت لكم قبل شوي عندنا احنا هذولا بدهم يشتغلوا على النيرف على الافيرنت نيرف. الليدوكاين بيجي بيشتغل على النيرف اللي بده يوصل لك الاشارة للبرين، تمام. بيمنعه انه يوصل الاشارة للبرين. كيف؟ بروح على النيرف نفسه. النيرف تبع النيرف نفسه لو بتتذكروا كان كيف انه يبعث الاشارة. كان في عندك عبارة عن صوديوم تشانلز، تفتح لي بوابات الصوديوم، تروح تفوت الصوديوم جوا الخلية، جوا النيورون نفسه، والنيورون يتحفز يعمل اكشن بوتنشال وينقله للخلية اللي بعدها، صح؟ 100%. الليدوكين شو بيعمل؟ بيروح بثبط له للنيورون هاي الصوديوم تشانل،
بمنعها من انها تفوت صوديوم. منعها من انها تفوت صوديوم يعني منع الاكشن بوتنشال، معناته منع انه النيرف اللي هنا يبعث للنيرف هذا اكشن بوتنشال، فمعناته كل السلسله هاي راحت. تمام. بعيد. شو كيف بيشتغل؟ بروح على النيورون نفسهم. تمام. بيروح لي على النيورون نفسهم على الصوديوم تشانل. الصوديوم تشانل هي بتفتح بتفوت صوديوم عشان يصير في عندك ديبولاريزيشن للخليه وتروح تبعث اكشن بوتنشال للي بعدها. تمام. هو بيمنع هاي الميكانيزم كيف؟ بسكر لك الصوديوم تشانل، بيعمل بلوك للصوديوم تشانل، منع الصوديوم انه يفوت، منع الديبولاريزيشن، منع الاكشن بوتنشال انه يلتقي على طول النيرف كامل. تمام. طيب، فاذا بلوكينج للصوديوم تشانل بيعمل انهبيت للديبولاريزيشن على الافيرنت نيرف، زي ما حكيت لكم على الافيرنت نيرف. تمام. طيب، هل في اشياء ثانيه بدكم تعرفوها عن الليدوكاين؟ بدكم تعرفوا انه لا يستخدم اصلا، ما بنستخدموش عشان الكف. ليش؟ لانه في له سنترال افكت، ممكن يعمل سيجرز. اوكي، هو منطقيا بيشتغل بيمنع الكف. تمام. بس هل بنستخدمه؟ لا. ليش؟ لانه بيعمل سنترال افكت، ممكن يعمل سيجرز، صراحه عند البيشنت. ولو تتذكروا بس شرحت لكم اياه بالاريثميا، قلت لكم اي دواء بنستخدمه للاريثميا كان كوز اريثميا. تمام. فعشان هيك الليدوكاين كمان ممكن انه يروح على القلب ويعمل اريثميا، يعمل عدم انتظام بنبضات القلب. فعشان هيك هل من المنطق انه بيشنت بيعاني من كف، من كحة، تروح تعطيه دواء يعمل عنده اريثميا ولا يعمل عنده سيجر؟ مش منطق. فعشان هيك هو لا يستخدم اصلا. تمام. بس هو موجود بالسلايدات. طيب، نيجي نحكي عن السنترال. السنترال انتي تاسيف دراج هم عباره عن الاوبيويدز، اللي هم المواد الاوفيونيه، اللي هم المخدرات عفوا، اللي هم المورفين والهيروين والكودايين اتسترا. تمام. بتاخذوهم ان شاء الله الفصل الجاي بالسي ان اس. هذولا في عندنا احنا امثله عليهم اللي حاطهم الدكتور: المورفين والكودايين والديكسا ميثورفان والبيوتاميريت. تمام. هسا المورفين هل بنستخدمه احنا لعلاج الكف؟ لا، مستحيل تلاقيه يستخدم لعلاج الكف. الكودايين هل يستخدم لعلاج الكف؟ كان زمان يستخدم عندنا بالأردن لعلاج الكف، حاليا مش موجود. موجود بدول ثانية مثل أمريكا، ممكن تلاقيه موجود. تمام. لعلاج الكف. شو اللي موجود هسا أكثر إشي؟ الديكساميثورفان. ليش؟ هسا بقول لكم. وفي عندنا البيوتاميريت. تمام. طيب، هذول المورفين والكودايين والديكساميثورفان والبيوتاميريت كيف بيشتغلوا؟ الميكانيزم اوف اكشن. هذول شو قلنا؟ بيشتغلوا سنترالي. يعني شو بدهم يعملوا؟ يروحوا لي على الكف سنتر اللي بالميدلا اوبلينجاتا ويثبطوا. طيب، كيف بيثبطوا؟ بيروحوا بيرتبطوا بريسبتور بالكف سنتر. هذا الريسبتور اسمه اميو ريسبتور. ان شاء الله راح تتعرفوا عليهم هذول، انا عارف اشي جديد عليكم بس راح تعرفوهم بسي ان اس. تمام. بروح على الاميو ريسبتور وبحفزه. تمام. بيشتغل از اجونست على الاميو ريسبتور. لما يشتغل از اجونست على الاميو ريسبتور بيروح بيعمل سبريشن للميدلا اوبلينجاتا، فبيعمل سبريشن للكف، بيعمل سبريشن للميدلا اوبلينجاتا اللي هو الكف سنتر، فبيعمل سبريشن للكف. تمام. فاذا انك انت ثبطت هذا يعني ثبطت انه يصير في عندك كف بكل بساطه. تمام. طيب، ليش هذول الأدوية ما بنستخدمهم، المورفين والكوديين، وبطلنا نستخدمهم؟ يعني لأنه إلهم أديكشن بشكل كثير خطير، يعني البيشنت بدمن عليهم. تمام. لأنه هم مخدرات بالنهاية. تمام. طب ليش الديكسا ميثورفان حاليا بنستخدمه عادي أموره تمام، والبيوتاميريت؟ بكل بساطة لأنه الديكسا ميثورفان هو عبارة عن سيمي سينثيتيك من الكوديين، وما له أي addictive effect او analgesic effect. هسا هذول عباره عن ايش؟ خليني اشرح لكم اياها على السريع. شايفين الاوبيويدز هذول عباره عن مخدرات. تمام. بيستخدموهم للمريض مثلا اللي عنده امراض كثير خطيره، مثلا عنده كانسر وبيعمل له الم كثير شديد، فانت بدك ايش؟ تعطيه مخدر، بس هذا المخدر يكون كثير قوي قادر انه يعني يريح البيشنت، فبتروح بتعطيه من هذول الاوبيويدز مثل المورفين. تمام. بس هل هذول يستخدموا انك تعالج فيهم كف؟ لا، مش منطقي. هم بيعالجوا الكف بس مو منطقي انك تستخدمهم، لانهم راح يعملوا له يودوه يصير يحس بشيء بنسميه ايفوريا، اللي هو يزهزه البيشنت، يبطل بالعالم تبعنا يروح لعالم ثاني. تمام. فلما يزهزه البيشنت هذا انت هون بتعالج كف بحيث انك تعمل زهزه للبيشنت وتعمل له ادكشن ومش عارف شو، فما بنستخدمهم. الديكساميثورفان هو مصنع من الكودايين. تمام. هو سيمي سينثيتيك من الكودايين، ايزومر من الكودايين. تمام. بس
ايش اللي بيفرق عنه عن الكودايين؟ انه ما له ادكتيف افكت وما له انالجيسيك افكت، يعني لا بيخدر البيشنت ولا بيخليه يدمن على الدواء. تمام. طيب شو في عنا احنا ادفيرس افكت لهذول الادويه؟ الادفيرس افكت لهذول الادويه بيعملوا لي شيء بنسميه باليوفوريا، اللي هي انه البيشنت يزهزه ويروح على عالم ثاني، بطل معانا. اوكي. ريسك اوف ادكشن، عشان هيك ممكن انهم يعملوا ادكشن للبيشنت. تمام. اشي ثاني من الادفيرس افكت تبعاتهم، بيعملوا هرمونال امبالانس، بيعملوا عدم انتظام بالهرمونات عندنا بالجسم. الشغلات الثالثة اللي بيعملها اللي هو أنا اختصرت لكم إياها بكودايين. تمام. الكودايين الكو اللي هي اختصار لكونستيبيشن، إنه بصير عند البيشنت كونستيبيشن، هذا أمور يعني عادية، يعني إشي يستحمل. تمام. الدي إما بيصير في عندك ديكريز بالبلد بريشر، بقللوا البلد بريشر، أو بيعملوا ديبريشن للريسبيراتوري سنتر. وهون بدي إياكم تتذكروا هاي المعلومة. قبل شوي قلت لكم أنا انه الكف سنتر جنبه بالضبط عندنا الريسبيراتوري سنتر. شايفين ادويه هذولا اللي هم المورفين والكودايين والديكساميثورفان، ممكن انهم يروحوا يثبطوا الكف سنتر ويثبطوا الريسبيراتوري سنتر. اذا هم ثبطوا الريسبيراتوري سنتر اللي هو كثير قريب على الكف سنتر، شو بيروحوا بيعملوا؟ البيشنت بنخنق وبيموت. تمام. فعشان هيك هم خطيرات ولا يستخدموا. خاص نص المورفين والكودايين حاليا ديكساميثورفان عادي موجود. تمام. لانه يعني اقل اكتيفيتي منهم. تمام. بس هذا اللي بدي اياكم تعرفوه. شايفين الدبريشن اوف ريسبيراتوري سنتر؟ الدكتور مش جايب سيرتها، بس هي جدا مهمه، عشان هيك حطيت لكم اياها. هيك بنكون خلصنا اول مجموعه من الادويه اللي هم الانتي تاسيف اللي بنستخدمهم بالدراي كف. اوكي. متى بنستخدمهم؟ بالدراي كف. بننتقل للادويه الثانيه اللي هم الميوكوليتيك والاكسبكتورنت، اللي بنستخدمهم متى؟ بالويت كف، يعني البيشنت يكون في عنده بلغم. اوكي. طيب الميوكوليتن او الميوكوليتكس هذولا في عندنا دوايين مذكورات عندكم، هم ثلاثه يعني مين اللي يستخدمون، بس هو الدكتور ذاكر عندكم دوايين اللي هم البروم هيكسين والامبروكسول. تمام. في دواء ثالث اسمه اسيتيل سيستين، مش مهم يعني، مش ذاكره الدكتور معكم. شايفين هذول الادويه الدوايين هذولا سميناهم بميوكوليتيك لانهم بيشتغلوا على الميوكس نفسه. شو بيعملوا؟ بكل بساطه البيشنت باخذ هذا الدواء، الدواء بفوت عنده على السيستميك سيركوليشن، بعد ما يفوت على السيستميك سيركوليشن بروح بوصل للبرونكاي، وبنتقل من السيستميك سيركوليشن بفوت على البرونكاي، وبروح على البرونكاي جلاندز اللي بتفرز ايش؟ اللي بتفرز الميوكس. تمام. بروح على البرونكاي جلاند اللي بتفرز الميوكس وبيلعب بالكونتنت تبعات الميوكس. شو بيعمل؟ بكل بساطة بيزيد اللايزوزوم activity leading to increase الانزيم secretion and hydrolysis، فبيؤدي لانه يقلل الفيسكوسيتي تبعت الميوكس. يعني شايفين هذول الدوايين بيروحوا لي على السيستميك سيركوليشن زي ما حكينا، بعدين بنتقلوا بيروحوا على البرونكاي، بفوتوا على الجلاند البرونكيال جلاندز اللي بتفرز الميوكس. تمام. بيلعبوا بالفورميشن تبع الميوكس نفسه، بيروحوا بيزيدوا لي من اللايزوزومز جوا الميوكس، اللايزوزومال اكتيفيتي بتزيد. تمام. وبيزيدوا من الانزيم سكريشن. طب هاي اللايزوزومز والانزيمز شو بتعمل؟ شايفين الميوكس احنا عارفينه البلغم. اوكي. بيكون ايش ماله؟ لزج. اوكي. هذول الادويه شو بيروحوا بيعملوا؟ بيزيدوا بيقللوا الفيسكوسيتي، فبيقللوا اللزوجه تبعت الميوكس. طب انا شو استفدت لما قللوا لي اللزوجه؟ بكل بساطه انت عندك هاي المين برونكا، هاي التريكيا وهاي المين برونكاي، لما يكون في عندك ميوكس هون لزج بيكون ملزق بالوول، فانت بس تكح وتطرد هواء ما بيضل ملزق بالوول وما بيطلع. تمام. فبيضل البيشنت يكح يحاول يطلع السبيوتم وما بيقدر ما بيطلعه. تمام. طب لما انت تعطي هذا الدواء وتقلل الفيسكوسيتي، لما تقلل الفيسكوسيتي معناته هذا الميوكس ما راح يلزق بالوول، ولما تيجي تكح انت راح يطلع بكل سهولة. تمام. فهاي هي الميكانيزم اوف اكشن تبعت ادوية الميوكوليتيك. تمام. مين هاي الميكانيزم للبرومهيكسين، بس دواء الامبروكسول بتميز عليه بانه بروح لي على الالفيولاي. تمام. وبروح على تايب 2 alveolar cell. انتوا عارفين في عنا احنا 2 تايبز من الالفيولار سيل، في عنا تايب 1 اللي هي مسؤولة عن الجاز اكسشينج، في عنا تايب 2 اخذتوهم بالفيسيو المفروض. تايب 2 بتفرز مادة اسمها السيرفاكتنت. تمام. شايفين دواء الامبروكسول بروح لي على تايب 2 alveolar cell بيزيد من افراز السيرفاكتنت.
طب السيرفكتنت شو بيشتغل؟ اذا بتتذكروا بيشتغل بقلل السيرفيس تنشن، مش مهم، مش موضوعنا، بس بيشتغل از انتي جلو. شو يعني انتي جلو؟ يعني شايفين الالفيولاي، مش فيها عندكم انتو السيلز هذول الالفيولار سيلز؟ لو فات في عندك ميوكس على الالفيولاي ولزق بالوول، تمام، هذا الدواء شو بروح بيعمل؟ بيزيد من افراز السيرفكتنت. طب السيرفكتنت شو بده يعمل؟ بده يشتغل از انتي جلو، يعني بده يزيل هاي الميوكس ويخليها بالوسط ما تلزق بالوول عشان تقدر انك تطلعها بس تعمل فورسفul اكسبلجن. تمام، بكل بساطة هيك بيشتغلوا هدول الدوايين. تمام، ان شاء الله تكون وصلت المعلومة. طيب، هسا في كم من شغله كاتبها الدكتور تحت، هسا برجع لكم اياهم. كم اخر اشي بدي اياكم تعرفوا عن هذول الدوايين، انه there is a small risk of allergy، انه يصير عندهم حساسيه البيشنت اللي باخذوهم، او skin reaction، بس مكتوبه كذكر يعني بالسلايدات. خلونا نروح على السلايدات نشوف شو الدكتور كاتب عنهم بالضبط هذول الادويه. هيهم هذول. تمام، شوفوا، اول اشي هذول الدرجز may alter على الميوكوسيلياري فاكتورز. هسا انا تقسيمة الادوية اللي اعطيتكم اياها مش زي تقسيمة الدكتور. الدكتور مقسم الادوية بناء على انه الادوية ممكن تشتغل على اشي بنسميه ميوكوسيلياري فاكتور، ممكن تشتغل على الافيرنت لم، ممكن تشتغل على الافيرنت لم، ممكن تشتغل على الكف سنتر نفسه، وممكن تشتغل على الريسبيراتوري سكليتال ماسل. تمام، كيف مقسمهم؟ بناء على الباث واي اللي بيمشي فيه الكف نفسه. تمام، هسا الكف سنتر مش بيتحفز عنا، اوكي، ممكن انا اشتغل قبل ما احفز الكف سنتر على الميوكوسيلياري، تمام، على الميوكس نفسه، على السيليا نفسها، بحيث اني احفزها اخليها تصير تطرد الميوكس. تمام، ممكن اشتغل على الافيرنت، هذا اللي قبل شوي حكينا عليه مثال عليه الليدوكاين. ممكن اشتغل على الكف سنتر نفسهم، مثل حكينا الاوبيويد، صح، مورفين، كودايين. ممكن اشتغل على الافيرنت، كمان شوي بنحكي عنه. وممكن اشتغل على السكيليتال ماسل نفسها اللي بتكونتراكت عشان تعمل فورسفول اكسبلجن وتأدي الكحة، انه يصير في عندك الكحة. تمام، هاي تقسيمة الدكتور، انا مش معها بالمرة صراحة، لانه الادوية مش هيك. الادوية اما تكون انتيتاسيف، او ميوكوليتيك، او اكسبكتورنت. طيب، خلونا نرجع للميوكوليتيك اللي حكيت لكم عنهم قبل شوي. كيف بيشتغلوا؟ قلنا انهم بيقللوا لي الفيسكوسيتي تبعت الميوكس، يعني بيشتغلوا بفوتوا على الفورميشن اللي تبع الميوكس، بقلل الفيسكوسيتي، فالميوكس ما بيلزق بالوول تبع الاير واي، فبيقدر البيشنت انه يطلعه مع الكحه. وكمان الامبروكسول قلنا كيف بيشتغل؟ قلنا بيشتغل عن طريق انه يزيد من افراز السيرفاكتنت. تمام، طيب، اطلعوا الدكتور شو كاتب لكم هنا. كاتب لكم اول اشي دراجز ذات مي التر على الميوكوسيلياري فاكتور. هذول الدراجز الدكتور هنا يعني حاطط معلومات عجقة. اول معلومه كاتبها انه increase الفوليوم اوف ذا سكريشن. هاي الانكريز الفوليوم اوف ذا سكريشن هذول ادويه الاكسبكتورنت اللي الدكتور مش جايب سيرتهم، حاطط سلايد اخر سلايد بالمحاضره عليهم ومش حكي عنهم اشي. تمام، بس راح اشرح لكم عنهم انا. هذول اكسبكتورنت، تمام، اللي كمان شوي راح نحكي عنهم، اللي بيقللوا لي البرودكشن للميوكس. هذا عباره عن انتي كولينيرجيك ولا يستخدم اصلا ك شو اسمه للكف، يعني ما بنعالج فيه الكف، هو محطوط بالسلايدات بس ما بنعالج فيه الكف. تمام، اللي بيغيروا لي الكونسيستنسي تبع الميوكس، اللي بيقللوا لي الفيسكوسيتي اللي قبل شوي حكينا عنهم، اللي هم الميوكوليتكس. تمام، اللي هم مين هم ذول الدوايين؟ البرومهيكسين والامبروكسول. تمام، نفسهم هذول الميوكوليتكس بيشتغلوا لي على انهم يزيدوا الميوكوسيليالي كليرنس. كيف يعني؟ انتوا عارفين انه في سيليا موجوده بالاير واي، هاي السيليا الاهداب بتصير تتحرك بحيث انها تطرد الفورين بادي اللي بتفوت وتطرد الميوكس لبرا الجسم. تمام، فهذول الميوكوليتكس الادويه بيزيدوا لي من حركه السيليا عشان انها تزيد من اطراد المواد. بس اللي كاتبه الدكتور هنا انه البرومهيكسين والامبروكسول هم عبارة عن سكريتوليتيك دراجز، يعني ميوكوليتيك ان اكسبكتورنت. علميا هذول الاثنين لا، هم عبارة عن ميوكوليتكس جاست. تمام، بتداخلوا مع شغل الاكسبكتورنت بس هم لا يصنفوا از اكسبكتورنت. تمام، بس الدكتور كاتب عنهم اكسبكتورنت. كيف بيشتغلوا؟ زي ما حكيت لكم قبل شوي، بيزيدوا لي من اللايزوزومال اكتيفيتي. اللايزوزومز بتحطم البروتينات جوا الميوكس اتسترا، مش موضوعنا. بتزيد الانزيم سكريشن، بالتالي اللي بيصير بدي اياكم تعرفوه انه بقل عندي الفيسكوسيتي تبعت الميوكس. تمام، طيب، قلت لكم كمان انه هذول الادويه لهم ريسك للالرجي ان السكن رياكشن.
الدكتور كاتب هون عن الامبروكسول انه يشتغل از اكسبكتورنت واز سكريتوليتيك. تمام. هسه بقول لكم ليش اكسبكتورنت غلط. تمام، بس مش موضوعنا. اللي بدي اياكم تعرفوه كمان من السلايدات اهم اشي انه بيزيد من السرفكتنت افرازه. فالسرفكتنت هون قلت لكم بيشتغل از انتي جلو، بمنع المخاط او الميوكس انه يرتبط بالالفيولار وول. تمام، انه يثبت حاله بالالفيولار وول، بخليه فري، وبتقدر انت عن طريق الكف انك تطلعه. بس اللي بدي اياكم تعرفوه. تمام. هسا هون كاتب improvement of rheological properties of sputum، مش مهم قراءة. تمام. طيب بيشتغل as سكري او سكريتوليتيك، اللي هو بيعمل depolymerization of acidic polysaccharide fiber in the bronchial secretion. هاي اصلا الدكتور ولا جاب سيرتها، ولا هاي ولا هاي ولا حكى عنهم هذول، بس حكى عن هاي اللي هي بقلل الفيسكوسيتي. بس انا قاعد اشرح لكم هذول، اعرفوا لي اياهم كمعلومات، ما راح افوت بتفاصيلهم صراحه. تمام، لانه مش مهم، ومش هيك بيشتغل الدواء زي ما قلت لكم. تمام، بس بيشتغل زي ايش؟ زي البرومهكسين، انه يعمل ثيننج للسبيوتم، يقلل الفيسكوسيتي تبعته. تمام. الاثنين هذولا بالتالي بيأدوا لانكريز بالميوكس فلو باي السيليا ثرو كافينج، يعني السيليا كمان بتصير انها تطرد الميوكس. تمام، بتصير تزيد حركتها. غير هيك ما تعرفوا الدواء هذا جاب سيرته الدكتور الميوكو سولفن، اللي هو نفسه الميوكوسولفن على ما اعتقد كانت البرومهكسين الماده الفعاله فيه. توقع والله اشوف مش مبينه. المهم انتوا بس اعرفوا الميوكوسولفن انه هو عباره من اسمه ميوكو، فاعرفوا انه ميوكوليتكس. تمام. اكثر من هيك ما تعرفوا، لانه هون في معلومات غلط صراحه. اوكي. طيب نروح على اخر اشي، ادويه الاكسبكتورنت. ادويه الاكسبكتورنت هم اللي بدهم يطردوا الميوكس. كيف بدهم يطردوا الميوكس؟ هسا شوفوا، خليني انا احكي لكم ليش قبل شوي انا بالنسبه لي يعني واللي على فهمي ليش اعتبرت البرومهكسين والامبروكسول مش اكسبكتورنت. لانه التعريف تبع البرومهكسين والامبروكسول وادويه الميوكوليتيك هم الادويه اللي بتزيد من او عفوا بتقلل من الفيسكوسيتي اوف ميوكس without increase الاماونت اوف ميوكس. تمام. اللي بيفرقها عن ادويه الاكسبكتورنت انه الادويه الاكسبكتورنت بتزيد الاماونت اوف ميوكس. تمام. عشان هيك انا قلت لكم انه هذول الادويه ما لهم دخل بزياده الاماونت اوف ميوكس، فما يصنفوا از اكسبكتورنت. ما فهمتوها مش مهم. تمام، بس اعرفوا لي انهم يوكوليتيك، بس الدكتور مصنفهم يوكوليتيك واكسبكتورنت. طيب ادويه الاكسبكتورنت انا معطيكم مثال من عندي اللي هو الليجوانفينزين. اوكي. وفي الدكتور حاطط هذول المثالين اللي هو البروسبين والاي في. تمام، اللي هم الماده الفعاله فيها انا جبت لكم اياها اللي اسمها الهيدرا هيليكس. تمام، هي عباره عن نبته، يعني هم مستخلصات من نبته. المهم كيف الاكسبكتورنت بيشتغلوا؟ بكل بساطه هذول الاكسبكتورنت بيروحوا لي على الميوكس وبيزودوه، بيزودوا كميه الميوكس. بس كيف بيزودوا كميه الميوكس؟ بيزودوا لي الووتر كونتنت جوا الميوكس. فلما يزودوا لي الووتر كونتنت جوا الميوكس بصير سهل اني اتخلص من الميوكس. بتقول لي الحكي مش منطقي، يعني انا الميوكس عامل لي كافينج، ازود لي ميوكس بتخلص من الكافينج؟ كيف؟ بكل بساطة، هي عندك انت الايروي، هي عندك انت الايش؟ المين برونكاي. عندك هون شوية ميوكس متجمعات، انت قاعد تكح قاعد تكح، مش قاعد يطلع هذا الميوكس، كل شوي بتكح مش قاعد يطلع هذا الميوكس. بتروح بتاخذ دواء الاكسبكتورنت. الاكسبكتورنت بيزيد الووتري كونتنت. اوكي، بتصير الايش؟ الميوكس هيك حجمه. تمام، لما يصير هيك حجمه فيش مجال الهواء انه يطلع الا انه يطرد الميوكس معاه. يعني قبل شوي الهواء كان في مجال انه يطلع، ما عندوش مشكلة، هاي الميوكس هون بس في ضايل، عندك اللومن لساتها كبيرة ما عنده مشكلة بيطلع. بس لما عطيت الاكسبكتورنت انت زدت الكمية تبعت الميوكس وخليته معبى مي. تمام، فلما عبيته مي وخليته يسكر الاير واي، الهواء انه بده يطلع فيش مجال غير انه ياخذ الميوكس معاه، فصار يطرد الميوكس. فهمتوا كيف؟ فهذول الادوية بتعالج الميوكس اللي هي زي ما حكينا الويت كف. تمام.
فالاكسبكتورنت بس اللي بدي اياكم تعرفوه، عندنا الجوانفينزين، هذا انا اعطيتكم اياه مش موجود عندكم بالسلايدات. عندنا اللي الدكتور حاكيهم بالسلايدات الاي في والبروسبين. تمام. الماده الفعاله منهم مين هي؟ الهيديرا هيليكس، مش موجوده بالسلايدات كمان، انا حطيت لكم اياها. من نبته ماخوذات. كيف بيساعدوا بانهم يتخلصوا من الكف؟ بحيث انهم يعني كيف بيخلوا البيشنت يتخلص من الكف؟ بيعملوا ريموف للسبيوتم عن طريق انهم يزيدوا الاماونت تبعته، بيزيدوا الووتري كونتنت. تمام. خلونا نشوف بس هنا. هاي هي كل القصه وما فيها. عندنا الاي في ليف، هي عباره عن نبته يعني. تمام. هيها الاي في والبروسبين. تمام. قلت لكم هم عباره عن اكسبكتورنت. طبعا هذول بس بدي اياكم تعرفوا معلومه عنهم، مش مهم نتفصل فيها، ما بنعطيهم للتشيلدرنز اللي اصغر من سنه. تمام. كيف بيشتغلوا؟ بيزودوا المي جوا الميوكس، حكيناها. تمام. طيب بالعاده لما تيجي انت تعطي لما تيجي بدك تعطي ادويه الكف، من الحكمه ومن المنطق انك تعطي يا اما الانتي تاسيف ادرج، يا اما انك تعطي الميوكوليتكس معاهم اكسبكتورنت. تمام. مش منطق انك تروح تعطيني دواء انتي تاسيف دراج مع ميوكوليتكس او انتي تاسيف مع اكسبكتورنت، يعني هذول الاثنين يا بتعطيهم مع بعض، اوكي، يا بتعطي هذا لحال، يا بتعطي هذا لحال، يا بتعطي هذا لحال. مو منطق انك تدمج الانتي تاسيف مع الميوكوليتيك. ليش؟ لانه بكل بساطه دواء الانتي تاسيف قبل شوي حكينا انه بروحوا بثبطوا لك الريسبتور او بثبطوا لك الافيرنت نيرف او بثبطوا الكف سنتر فبيمنعوا الكف. بس انت هون بالميوكوليتكس وادويه الاكسبكتورنت انت قاعد تزيد من بتقلل من الفيسكوسيتي تبعت الميوكس، وبتقلل او بتزيد من الميوكس كونتنت للووتر، اوكي، عشان انك تطرد الميوكس. فانت مش منطق انك تروح تعطي انتي تاسيف مع ميوكوليتيك بنفس الوقت انت قاعد تقلل الفيسكوسيتي تبعت الميوكس عشان تطرده، وتعطي دواء ثاني اللي هو يمنع الكف. كيف بدك تطرد الميوكس؟ ما راح تقدر تطرد الميوكس. فعشان هيك ديروا بالكم، اعرفوا لي انه هذا بنعطى لحال، اوكي، الانتي تاسيف بنعطيه للدراي كف، والميوكوليتيك مع الاكسبكتورنت بالعاده بنعطيهم للوت. تمام. طيب خلونا نشوف بس الشغلات اللي ما حكيناها بالسلايدات. في عنا ادويه ثانيه ما حكيناهم بالسلايدات، مثل الادويه اللي بتشتغل على الافيرنت نيرف. يعني الدكتور قبل شوي بصلنا في الادويه، قال لكم انه في ادويه بتشتغل على الميوكوسيليري وحكينا عنهم، وقلنا في ادويه بتشتغل على الافيرنت لم وحكينا لايك الليدوكاين. قلنا في ادويه بتشتغل على الكف سنتر وحكينا اللي هم ادويه ايش؟ ادويه المورفين والكوديين واللي هم الاوبيويدز. تمام. في ادويه بتشتغل على ايش؟ على الافيرنت لم. تمام. اللي هو بده يروح يوصل الاشاره للسكيليت المصل عشان تكونتراكت. تمام. هذا مذكور عندكم دواء واحد، هل يستخدم للكف؟ لا يستخدم صراحه، انا مش عارف ليش الدكتور كاتبه. شو هو الدواء؟ اخذناه بالازمه، هو الابراتروبيوم برومايد. تمام. هذا الابراتروبيوم لو تذكروا هو كان انتي كولينرجيك دراج، بيشتغل على الام 3 ريسبتورز اللي موجوده باللنج. لما يشتغل على الام 3 ريسبتورز الموجوده باللنج، الام 3 ريسبتورز بس تحفزها انت بتعمل برونكو كونستريكشن، وبس تحفزها هنا بتزيد من افراز الميوكس. تمام. طيب لما تيجي تعطي دواء الابراتروبيوم اللي هو بده يثبط الام ريسبتورز هنا وهنا، بكل بساطه بمنع البرونكو كونستريكشن فبيعمل برونكو دايليشن، وبمنع افراز الميوكس. تمام. فبيقل الميوكس باللنج. تمام. بس هل هذول او هذا الدواء الابراتروبيوم برومايد يستخدم للكف؟ علميا لا. تمام. ما يستخدم. given as an aerosol اللي هو استنشاق inhalation. تمام. وeffective for persistent cough following upper respiratory tract infection. يعني هاي الجملة بس موجودة عند الدكتور بالسلايدات، مش منطقية صراحة انه ينعطى هذا الدواء. الادويه الاخيره اللي كاتبهم الدكتور انهم بيعالجوا الكف، اللي عن جد هذول ما بزبط انه نعطيهم للكف، اللي هم ادويه المسل ريلاكسنت. تذكروا بالام اس اس اعطيتكم محاضره، اول محاضره كانت بتحكي عن ادويه الكيورير اللي هم المسل ريلاكسنت. هسا الدكتور كيف نفسرها القصه؟ بحكي لكم انه عندنا احنا الكف بصير ستيميوليشن افيرنت نيرف سنترالي، بعدين افيرنت، بعدين الايش؟ الريسبيرتوري مسلز بتتحفز، بتعمل كونتراكشن فبتحفز الكف. بيقول لك لو ثبتنا المسل هنا ما راح يصير في كف. ثيوريتيكالي هذا الشيء صحيح، ما فيش اي مشكله عليه، بس هل منطق انا اعطي مسل ريلاكسنت لبيشنت عنده كف؟ مش منطق بالمره. ليش؟ طيب
بقول لك بكل بساطة لأنه المصل ريلاكسنت ما راح تشتغل على الريسبيرتوري مصل بس، راح تروح تشتغل على كل المصل بجسمك، راح تروح تثبت كل المصل بجسمك. فأنت لما تثبت كل المصل بجسمك ما راح تقدر أصلا إنك تتنفس، وما راح تقدر تكمل حياتك. تمام. هذول المصل ريلاكسنت لو تذكروا كنا نعطيهم بس متى؟ كنا نعطيهم لما بدنا نركب اندوتريكيال تيوب اثناء العمليات الجراحيه. بس اعطيهم لبيشنت عنده كف مش منطقي. في جمله كاتبها هون الدكتور انه هذول الادويه طبعا لو بتذكروا مثل ادويه الكيورير، يعني كان مثل البانكيورونيوم. تمام. بقولنا may be considered in patient who cannot be mechanically ventilated because of uncontrolled spasm of coughing. يعني انا مو عارف، اعرفوها هاي الجمله للاحتياط، بس انا يعني بناء على اللي بعرفه هذول الادويه مش انتي كف، مش للكف، مش لعلاج الكف. لا هذول الادويه اللي حكيناهم هسه ولا الابراتروبيوم بروميد لا يستخدموا صراحه. بالنسبه لهون النون ديبولارايزنج بلوكر لو بتتذكروا حكيت لكم كيف، حكيت لكم القصه تبعت الساوث امريكان هانترز وكيف كانوا يصطادوا البيري تبعتهم اتسترا. عندنا هذول الادويه البروتوتايب تبعهم لتيوبوكيورين. تمام. حاليا لا يستخدم، بنستخدم ادويه امن، اسس اتراكيوريوم، بانيكيورونيوم، روكيورونيوم، إكرونيونيوم. المهم انه كل قصتهم انه ما فيش فيهم هستامين او قليل الهستامين فيهم، او مش قليل الهستامين، ما بيعملوا اليرجي للبيشنت، يعني ادفيرس افكت اقل. مش موضوعكم صراحه انكم تعرفوها هسه بالكف. تمام. كلياتهم بنعطوا اي في. هل منطق اني اعالج بيشنت معاه كف باي في انجكشنز؟ مش منطق بالمره. او انتراماسكولين، مش مهم يعني، مش الادويه اللي تستخدم للكف صراحه. تمام. they penetrate the membrane very poorly and don't enter the cells. don't cross the blood brain barrier. ما بنعطوش اورالي، ما بيخترقوش يعني cannot be absorbed عن طريق الجي اي تراكت. مش موضوعنا. كيف كانوا يشتغلوا؟ لو تذكروا كان في عندي انا النيرف يجي على المصل، على السكليت المصل، يروح يفرز الاسيتيلكولين، والاسيتيلكولين يروح يرتبط بالريسبتور تبعه عشان يحفز دخول الصوديوم ويعمل كونتراكشن للعضله. تمام. هذول الادويه بيمنعوا ارتباط الاسيتيلكولين بالريسبتور بس بكل بساطه. تمام. لو تذكروا كمان كيف كانوا يشتغلوا بالضبط، كانوا اول اشي يشتغلوا على السمول رابيدلي كونتراكتنج ماسل لايك الفينجرز، اللمبس، النك، الترانك ماسل. بيروحوا بيثبطوا لي اياهم، بيعملوا لي ريلاكسيشن لهم كلياتهم، بعدين انتركوستال، بعدين ديافرام. هل منطق اني انا اخلي البيشنت فل ريلاكست ولا يقدر انه يتحرك ولا يقدر انه يحرك اصبعه الصغير عشان اعالج كف؟ اشي مش منطقي بالمره. بس هيك يعني خلصنا المحاضرة. يعني أنا اللي المعلومات اللي بتهمني صراحة إنكم تعرفوها بهاي المحاضرة. عارف المحاضرة كثير معجوقة، مش عارف ليش الدكتور هيك عامل. بهمني إن تعرفوا كيف الميكانيزم، بهمني تعرفوا هذول الأدوية اللي أنا حاطط لكم إياهم هنا. تمام. اللي تحت الإبراتروبيوم والأنتي كولينيرجيك مش مهمات. تمام. والأنتي عفوا ماسكيلينيك المصل ريلاكسنت مش مهمات صراحة لأدوية الكف. غير هيك الدكتور قال إنه ممكن يجيب سؤال اللي هو كيف الفرق ما بين الأنتيتاسيف دراجز والميوكوليتيك والإكسبكتورانت. صار لي ساعة قاعد أشرح لكم عنهم، إنه ليش هذول بنستخدمهم بالدراي كف، ليش هذول بنستخدمهم بالويت كف. أوكي. وهل بس ممكن إنه نخلطهم مع بعض ولا لا؟ حكيت لكم إنه هذول بنستخدمهم لحال، هذول بنستخدمهم لحال، هاي للدراي كف، هاي للويت كف، اتسترا. يعني كل المعلومات اللي مطلوبة منكم إن شاء الله صارت معاكم. كنت بتمنى أن هالمحاضرة تكون صراحة أفضل من هيك، بس الدكتور عاجق الدنيا. يعني إن شاء الله تكون الأمور وصلت. أي إشي ما فهمتوه ابعثولي، ويعني نهايتها خير إن شاء الله. يعطيكم ألف عافية.